شكون امي؟ ميمونة. شنو تقولي ليها؟ بخير بخير. اها، شنو اخر؟ كده لاباس بخير. شنو اخر غتقولي ليها؟ السلام عليكم بخير، السلام عليكم. لا، وجدي راسك، وجدي راسك، ندوزو عليك، نمشيو. يلا. على ما يركض. غتمشي عندها مكرقيه، غتمشي عندها، ياك؟ ديروا لايك، اشتراك. ديروا لايك واشتراك. قولي لهم مرحبا بكم في فيديو جديد، قولي لهم. حيجيك من الناموسيه ديالي. حيدك، خنصورها. اسراء، شوفي، قولي لهم مرحبا بكم في فيديو جديد. تي واحد السيطوس تيصوني، طوموز ديالي تيصوني. تيصوني؟ دابا لبستي حوايجك. يلا تيصوني طوموز ديالي. واسمعيني، دابا لبستي حوايجك، فين تمشي؟ طوموز ديالي. المتابعين والمتابعين ديكم. علاش؟ شنو داروا لك؟ شنو داروا لك؟ الله يهديكم. شوفي، ما تقيسيش ليا ال coiffeuse ديالي. ماما. قلت نصيب شي حاجة من هنا. لا، اجي نقول لك، اجي. اجي نقول لك، اجي نقول لك، غنمشيو دابا حنا العروبيه، نمشيو عند ريحان وعند امي. واخا. وبا. واخا. يلا لبسي الصنداله ديالك. سيد بعد مني اللي عاونك. علاش؟ علاش؟ غادي نخرج. خوك؟ خوك عزيز عندك؟ عندي. زوين. وخوك خرج الزنقه، بقينا كنقلبوا عليه. لا، خليه يلعب الدراري. جيبوا شي باكيط. كيلعب بزاف. خليه باكيط ولا يلعب. جيب غير واحد الجوج، ما نجيبش بزاف. سمعتيني يا اسراء؟ كيلعب هو بزاف. خليه. دابا حنا فين غادي؟ خليه العربية. عند من؟ ريحان. وشكون اخر؟ رقية، با عبد ريحان. وعد يحيى. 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 مريم. عند مريم، مريم زوينة. مريم زوينه، تهلا فيك فاش كتمشي. صافي. المتابعين، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وتكونوا في احسن الاحوال يا ربي، ويلقاكم هذا الفيديو في تمام الصحة والعافيه، وعواشركم مباركه. الله يدخل عليكم هذه الايام، هاد العشر الايام اللي بقات من رمضان، الله يدخلها عليكم بالصحة والسلامة واش تمنيتوها ان شاء الله يا ربي. و كنت كنقولوا جا كمال كلفني. شوفي، كان عندي 5. كان عندي 5. دابا خرجتي كتلعب، صافي كتنساها راسك. المتابعين، كيف قلت لكم، احنا غادي نفطروا في العروبية عند الوالدة ديالي. الوالد ديالي كل نهار يعيط ليا، كل نهار يعيط، ما غتهبطوش، العطلة دازت وما جيتوش، العطلة دازت، جيبي اسراء راه ريحان توحشاتها. البارح بات يعيط ليا تيقول لي مسكين جيبي اسراء راه ريحان توحشاتها، بغات معاها من تلعب. هبطوا، قلت لهم اجيو نتوما تفطروا معنا شي نهار، حتى نتوما تبدلوا شوية الجو وتفطروا معنا. قال لك ما نخرجش انا نخلي البقيرات ديالي، ما نخرجش انا نخلي البقيرات ديالي يا اسراء. الزيطة ديالكم توحشتي ريحان ولا الزيطة؟ قولي ريحان. ها كمال وصل direct، بغى يغسل الطوموبيل، يلا ومضادر عاد من الفوق، يا وحيد مضادر. ماما. حيد جاكيطه. ماما. الكوار هادو فين هما؟ ما عرفتش. عرفتي شنو؟ كانت عندي وحده ديال الفنانين. جيب، جيب، عاون باباك، جيب. أنا جيب، عاون باباك. انا جبت ليه. واش كاين شي اللي تخوات على الطوموبيل؟ شنو؟ راك قطرات عليها الزربيه من السطح. شنو فيها؟ فيها التيد. شنو فيها؟ راه التيد هذاك راه غسلاتها لك النيت، voilà غسلاتها لك، غسلاتها. كانت ولات بيضاء، شنو فيها؟ هنا هادي اش بغيتي؟ الزيطة. عاون، عاون بابا، عاون، هز معاه، عطي البقر ياكلو، هز. هنا هادي راه بابا يجبدها لك، بابا يجبدها لك بالمدرة. يلا كمال نمشي نشوف مريم، انا نعاون معاها في الفطور. عروبيه زيانت وتخضرات وتجيجات. رديتيها كتشعل، غسلتيها. من برا. ايوا راه درتي فيها التيد. درت فيها التيد. ايوا قلت لك كمال نوض، تنفيق فيك تنقول لك نوض حيدها، ايوا انت ما قدرتيش تنوض، صافي وانا ننشر الزربيه. قلت لك نوض دورها على الجهة الاخرى. الليمون، الليمون كيدير الزهر، كيدير الزهر. ها هو الزهر اللي هو الليمون. الزهر كمال، الزهر. شكون اللي ما عنده زهر يجي ياخذ الزهر. ها هو الزهر عاد كيدير الليمون الزهر. انا ما عنديش. ها هي وحده خرجات. ما عندكش الزهر مالك؟ كل حاجة كيطلع العكس ديالها. شو الدجاجات؟ فين هو هاد الزهر؟ ها هو، ها هي شتيها، ها هي الزهر. حيدي ناخذ. بلاتي بلاتي، هذا راه كيدار في اتاي. كتشربوا مع اتاي كيولي عندك الزهر. شوف امي واش باقيين خرفان ولا بعتهم؟ باقين. شو هادي مسلوخ ليها العنق. شكون اللي سلخ ليها؟ عرفتش. الدجاج ديال امي ولا في الحرية، بحرة الداليه. ماما هذه. نشوف المزاحه، تجي تشوف المزاحه، تجي نوريهم لك. هاد الشجرة ديال الليمون واقيلا عاد زرعها با، ما كانتش. والله ما بقيت عاقلة. لا كانت. كانت. شوف المزاحات داروا تبارك الله. يلا شي ديروا تيغلاضوا. حتى ديك الشجرة من اللي دارت. العطلة الجاية نجيو نلقاوها. العطلة الجاية غنلقاوهم طابو. والكرموس فوقاش يكون الكرموس؟ المشماشه حتى هي خرجت المشماش، طيحت الورق. ودوك من اللي راهم عاد خرجوا الورق. المشماش فين هو؟ راهم هذوك الشجرات من اللي ما عارفش. وهاد الشجرة هادي فيهم. يلا معايا ناخذ. شنو تاخذ؟ المشماش ناخذ. عاد كيخرجوا. واش انت شوية هبيله يوسف؟ عليها اسراء كتقول لك وا يوسف الهبيل. اجي ثاني الزهر. يلا خذ الزهر اللي بغيتي خذو، وطلب زهرك، طلب داكشي اللي بغيتي يكون في زهرك. قال لك بغى يطلب شنو بغى يحيد الزهر وبغى يطلب شي امنية من الزهر. قال لك واحد ديال رقيه، واحد ديال مي، واحد ديالو. كل واحد كيدير دوير الزمان لراسو. وفين هي 80 اللي كانوا كيطلبوا شحال هذيك 80 و100؟ ولا ما لا كل ما نذبح خلصنا وديه نيشان. خذ راجل، خذ. علوش تعثيرو. طلق هذاك، طلق هذاك اللي زوين ما شاء الله. وانا تنصحاب هذه اللي عاد ولدات، والاخرى اللي ماتت مسكينه كانت مريضه. هذا امك ولا لا؟ خلي لا يجي زرزودين. مثلي قيمتي كذا كذا. كاين واحد الليمونه من هاد الشجرة اللي حلوة، وقيله هي اللي بقات. كاينه واحدة اخرى من اللي هي يوسف راها. لا هاد الشجرة اللي حلوة بقاو فيها جوج حبات، غنديرهم في جيبي، الا ما كليتهمش هنا تنديهم حتى للدار. شجرة العصير، الليمون العصير. قلت عليها، قلت ليها راه كاين الزبون كيعجبني. حامض شوية هادو حامضين. لا لا ما حامضش. واخ ما حامضش، ما حامضش. حامض حامض. ما حامضش يا بابا. زبدة زيبه. شريتهم دابا، عاد شريتهم مكموده يوسف. شوف كي دايرين. راه فيه الشوكة كامل. فيه الشوكة. هاهي هاهي شتا. سير سير هز النوريسه تاع الحليب جيبها. غتشوف المشروع ديالك ولا تمي كتحل عليهم صافي، عرفات ليهم ولفوا دابا البلاد كيخرجوا ويدخلوا. ديرها في الجابية باش ما يخسرش الحليب والصباح تاني تحلب الاخر وتدفعهم. قديتيها ولا غير؟ ماما ها ماما فاش نساليو هذاك اللي هز بابا نجيبو. نجي نشوفو الدجاج. اجي. تجي ولا راس وشخ، راس وشخ. تجوج حتى تازله. تهدو وسا ولا تهدو؟ تجوج بزاف ولا تظلمات. ما قدرت يخ. لو تغ المحل زسكا. تطلع غير البهايم. ويزقر ما يطلع. نجيب لهم شي صنادق، شي لعيبات، شي صنادق وشي. شتي الدجاجة ديال امي خرجت الدجاج الصغيور. فين؟ راه الدجاجة ديالي هذه. ديالك، جيبها دخلها هنايا. جيب دخلها بالدجاج ديالها. فين توصل؟ شوف دخلها بالدجاج ديالها. ها ثلاثة لهي ثلاثة. لا ما تشدهم والله ما يتشدوا ليك. شوف مشاو ولا رجال خصو يبقى يخرجوا تما. لا ما يدوزوش ليه، هذا راك عنده الشبكة. ما يدوزوش. غيولفوا غيوليو يدلعوا، خصهم يبقى يدخلوا هنا. الله نمشي نشدها. هما لاش تديهم؟ هما تديروا مع الطيور. تعطيني نشدها. شدها نذبحوها يوسف، نذبحوها. والله الا راجل الا ولفوها ومشاو تيتسالوا. واش بغيتي ما يولفوش؟ غيولفوا غيوليو يمشيو يدلعوها. يولفوا الحرية، امي كتعطيهم الحرية واحد شوية. بغيتي تبقى ساده عليهم، بقى حاضيهم دابا، بقى حاضيهم. هم ديال امي اصلا مولفين تيوصل المغرب تيمشيو ينعسوا. شو هاد النوار هذا هنا؟ كيكون فيه النحل هذا بزاف. خاصنا الدجاج. شريه. وقول بو كيبيع لي واحد الباله. هو شاريها وبخلص عليها transport ويجيبها حتى لهنا ويبيعها لك. خلص عليها انا نعطيها 14. غايقول لك لا. شنو بغيتيها؟ غادي راه كيشيط هذاك تيكون هذاك. اش بغيتي الجير دابا؟ صباط الشتا الحمد لله، صباط الشتا ما بقى لا مرض لا والو في الدجاج دابا. فروج مات، الله يرحمه، مات مسكين. بقينا تابعينو داك الفروج، تابعينو تابعينو. فين ما جيت تنقول لامي ما غتذبحيش هاد الفروج، ما غتذبحيش هاد الفروج، قالت لي يا مات الفروج. عطاتو لينا امك، صدقتوه وتبعتونا عليه. تبعناك عليه ما والو، ما تبعتونا عليه، نكتب عليه الله حتى هو يموت. شوف عرفتي تيبان واحد الجو من هنايا مع الخضوره والشمس والسما الزرقاء، واعر تيبان واعر. ها ريحان، ها ريحان. إسراء كتضل تقول لي نمشي عند ريحان، نمشي عند ريحان. توحشتينا؟ ها حتى انا توحشتك. بس عليك يحيى ناعس كاع ما ناض، نبوسوه شوية ونلعبوا معاه. عزيز عندك؟ قولي عزيز عندك يحيى؟ ما خداش لك البلاصة ديالك؟ خداها لك. مع من كتنعسي دابا؟ مع ماماك ولا مع امي؟ مع امي. مع امي تنعسي مع امي. تتنعسي مع امي ويحيى؟ تنعس مع ماما. تنعس مع ماماك. زوين يحيى، ما خداش لك بلاصتك، ماشي مشكل، خوك زوين، برافو عليك. شنو نتيا؟ شنو؟ تنعسي حدا امي صافي. تعطيها تليفون، انا تعطيني ماما. تعطيكش ماماك؟ ماماك تتقول لك تليفون خايب، وقوليها لإسراء، قوليها ما تبقايش تاخذي التليفون راه خايب. تليفون خايب. وراه انت اللي خايبة. انا تنخوضو تنجي تنخد حتى حاجة. تاخدي حتى حاجة، تنعسي مزيان، تتفرجي في التلفازه، برافو عليك. كتفرجي الرسوم في التلفازه. قولي يا ريحان كتفرجي شوية الرسوم في التلفازه، ملي كتسالي كتنوضي تلعبي. تنشدها ونمشي عند امي. صافي طفيها تمشي عند امي تنعسي شوية ثاني تفيقي. لا دابا واش كديري لي الاستجواب؟ قولي لي قطعي الله يعاونك. لا ما تقولش ليا، قولي لي عميتو هادي. لا عميتو هادي. كتقول لا عميتو. يلاه اجي حبيبي اجي. ريحان ريحان تتعاود ليا كتنعس مع امي، جات هي تتقول لي تنعس مع امي. تعايرين عندك من جمر غيخسر لك حوايجك كيشعل. زور فطور وسلاو، حنا باقي يلا وصلنا. تبغي غير شلاضه. تتبغي غير شلاضه؟ ها مريم دارت لك شلاضه، يلا. دارت لي مسكينه ها. بلاتي حيد هذا، خبيزات معمرين. معمر هنا كتصايبوا الراس، راه ماشي كتشري في المدينه، راه كيشري فيها الاخوان. لا المخمار كتصايبوا الراس، هي جا زوين صراحه، جا زويون. ها انتم. حيد بارك عليا هادشي اللي بغيت انا صافي. باقا كطيب المسمن تاع الشحمه والبغرير غتسخنو وغتشوي الدجاج، اللحم تاع الدجاج ما بغاوش يطيبوه في شي حاجة اخرى، قال لك غير غنشويوه. ايوا هادشي اللي كاين المتابعين. المهم هو اننا نتجمعوا ونجلسوا نشطوا شوية، ياك؟ البارح فطر عندنا هاجر ومصطفى، فوجنا معاهم. اليوم تاني حنا بدلنا العتبة وبدلنا الدار. المهم هو تنعس دابا، راه ما بقى لك ما تنعس حتى تفطر، تصلي العشاء التراويح، عاد تشوف الناس. لا غنضرب واحد النعسه ما بين وصل الفطور باقي ليه نص ساعة. شنو باقي ليه نص ساعة ولا على باقي ليه نص ساعة؟ والله 40 دقيقة باقي ليه نص ساعة. لا شنو يوسف؟ ناضيه ناضيه ناضيه. الرولكس تيقول لك با عطيها ليا، راه ليا كمال الساعة، ما تعطينيش كمال الساعة. انا غيجي غنقول ليه حيدها لك، غنجي نقول ليه حيد لك الساعة. وراه تلقى الساعة تنبغي شي ساعة. قال لك كمال جدي ليا نجيب لك الساعة، ما جدي ليا الساعة كمال. كاينين نضربوا شي طليله هنا يوسف، شحال هادي ما طلينا هنا. شوفوا ها ما تبدل والو، عمر جا حط الشكاره ديالو هنا. ما تبدل والو، ما تبدل والو، ما تبدل والو. شنو بغيتي يتبدل؟ تبدل شي حاجة؟ ها المهم هو هذا الشيء، هذا الشيء هو هذاك. آية الكرسي ها هي، والله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه، وسع كرسيه السماوات والأرض وهو العلي، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. خاصك تعاود تحفظها مزيان، ما حفظهاش مزيان ياك ديال السي يوسف. ماما ديالي انا نحطها فوق الحيط. تيعجبني من الوديات ديال الشحمه، تيجيبني ماشي بزاف قليل. مني واد غدفر واد فيراوي واد فيراوي سكت جدياس. ما كاينش واقيلا بابا، ما كاينش. لا قول لي واش تعطيهم داك الراجل. ها طفيتو عليا كاع الضو هنايا، تركبوها هنا. دابا عاد ضوينا، دابا عاد ضوينا يا اسراء. يلا جلسوا جلسوا جلسوا. يلا كتأذن، يلا جلسوا البنات، جلسوا تمنيت، جلسوا تمنيت، جلسوا تمنيت تما، جلس يا اسراء تما. يلا غنعطيكم.